عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم باش نحكي على موضوع مهم برشا، طريقة باش نقصوا بها الميزان من غير ما تعملوا ريجيم. إذا كان الموضوع يهمكم suivez la vidéo. اليوم باش نحكي على عملية المضغان. يلزمنا نعرفوا اللي المضغان عنده قيمة كبيرة في الديجيستيون، سيتادير يفو ماستيكي، يفو ماشي تري لونغمون. دونك برشا دراسات ظهرت في العالم، دايوغ لي بيبا وجابون المانيا اون فرانس، الكل يحكيو على الفينومين هذا، سيتادير لا ماستيكاسيون، المضغان ينقص في حاسة الجوع ويظهر حاسة الشبع قبل ما ناكلو برشا، قبل ما يفوت الفوت. Alors, الدراسة الأولى اللي شفتها elle a été effectuée aux Pays-Bas. Donc, خداو deux groupes d'adultes en bonne santé, قسموهم على deux groupes. Le premier groupe, ils l'ont alimenté par sonde, معناتها عداو لهم في المعدة نتاعهم 100 ملل de nourriture. Le deuxième groupe, أكثر ب8 مرات، عطاوهم 800 ملل de nourriture par sonde وعطاوهم ماكلة باش يمرضوها. دونك البروميي جروب اللي عنده 100 ملل قالوا له تمضغ من غير ما تبلع pendant 1 minute، ومن بعد تمضغ من غير ما تبلع pendant 8 minutes. ونفس الاكسبيريونس صارت على الناس اللي عندهم معناتها qui ont été infusés avec une plus grande quantité. Donc المضغان فما اللي الدوزيام جروب كيف في دقيقة من غير ما يبلع، والا يمضغ 8 دقائق من غير ما يبلع. دونك الاكسبيريونس هذيا طلبوا من الجماعة، دونك لي دو جروب، باش بعد 30 دقيقة باش يتعداو ياكلوا، باش يحطوا لهم معناتها طاولة وعطاوهم ماكلة باش ياكلوها، نفس الماكلة بيان سور، نفس لو تو كالوريك. لقاو اللي الناس اللي مضغوا 8 دقائق هما اللي شبعوا قبل. دونك لا ماستيكاسيون a un effet sur la satiété. واللي مضغوا اقل ما شبعوش في ساعه، دونك كلاو اكثر. دونك الكونكلوزيون تاع الدراسه هذه انه لو جروب اللي qui a mâché le plus هو il a mangé le moins indépendamment de la quantité d'aliments infusés dans l'estomac. C'est-à-dire مش على خاطر عداو لهم بالصوند اكثر شبعوا اكثر، ça n'a rien à voir. اللي خذاو 100 ملل واللي خذاو 800 ملل شبعوا de la même façon كان إلا كان يمضغوا 8 دقائق، على عكس الجروب اللي مضغ كان دقيقة واحدة. دونك النتيجة هذه تدل اللي نجموا نطيحوا معناتها نربحوا 20% من الكالوري إلا كان نتعلموا نمضغوا، دونك ناكلوا أقل ونجموا on peut économiser 20% de calories en moins. دونك الدراسات هذه توضح اللي المضغان عنده أكثر أهمية من كمية الماكلة. دونك نصيحة مضغوا في عقلكم باش تاكلوا اقل، وسورتو باش تامنوا عمليه هضم سليمه. وباش نفسر زاد المنافع الاخرى معناتها دو لا ماستيكاسيون، il n'y a pas que معناتها la diminution de la quantité seulement. La vitesse à laquelle vous mangez est liée à la quantité absorbée. C'est normal، يعني قد ما تاكل بزربه قد ما تاكل اكثر. دونك المضغان يلزك باش تاكل اقل على خاطر تاكل في عقلك، وفما سينيال باش يطلع للمخ اللي هو يقول للجسم راك شبعت، نقص من الماكله والا وفي كل شيء. ثم دراسه صارت في رود ايلاند في امريكا، وين هي معناتها ديتيرمين لا ريلاسيون انتر لا فيتيس، السرعه نتاع الاكل وكميه نتاع الاكل، فما علاقه بالطبيعه. بون خذاو الناس وقسموهم في 3 انواع، لي مونجور رابيد، لي مونجور مويان، اي لي مونجور لون. لقاو اللي ياكلوا بسرعه ياكلوا اكثر في الدقيقه، يعني اللي ياخذ فما اللي ياخذ 88 غرام ماكله في الدقيقه، المويان 71 في الدقيقه، والباتي ياخذ 57 غرام في الدقيقه. دونك بالطبيعه فما علاقه بين السرعه وبين الوزن. في النتائج اللي خرجوا من الدراسه هذه انه الرجال اللي ياكلوا كي سو كونسيدير دي مونجور لون يمونج على ميم فيتيس كو لي فام كي مونج رابيدمون. الحاجه الثانيه اللي ظهرت من الدراسه هذه انه الناس اللي عندهم ان ام سي عالي، c'est-à-dire qui sont en surpoids ولا dans l'obésité, mangent plus vite que les personnes اللي عندهم ان ام سي نورمال، c'est-à-dire معناتها ان بوا نورمال. دراسه زاده هذه وضحت انه pour 2 repas identiques، يعني كي ناخذوا زوز 2 repas caloriquement identiques، الا كان نعوضوا
seulement la partie des céréales, le macaron ou le rose, les céréales raffinées par des céréales complètes, on ralentit considérablement la vitesse d'absorption des aliments. علاش؟ على خاطر les céréales complètes فيهم الألياف ويطلبوا مضغان أكثر. Donc rien que de changer les céréales raffinées blanches en céréales complètes ou intégrales, ça diminue la vitesse d'absorption des aliments, ça pousse la personne à mastiquer plus lentement, مع bien sûr حضور الألياف اللي هما ينقصوا في امتصاص السكر. Donc vous avez tous intérêt à changer la qualité de vos céréales. Donc les céréales complètes هما le riz complet, le bourgol, les pâtes intégrales, le pain الخبز المصنوع في الدار à partir d'une farine intégrale. يعني قد ما تكون الماكلة معناتها complète ou intégrale معناتها فيها le maximum de fibres قد ما الإنسان ينقص في الميزان bien sûr en respectant معناتها l'ensemble de l'assiette. وعلى هذاك أنا ديما ننصح بالطريقة هذه لفقدان الوزن. واليوم باش نركز وركزت على قيمة المخزن pour perdre du poids. يلزمنا نخليو الوقت للجسم باش يبعث سينيال للمخ باش يفيق اللي احنا قاعدين ناكلو. على خاطر la mastication معناتها le cerveau il doit recevoir le signal de la part des cellules اللي هما elles sont nourries وهو par la suite il envoie un signal pour dire au corps d'arrêter de manger. donc فما من 15 ل 20 دقيقة باش نخلطوا لي سينيال هذايا. donc انظروا في عقلكم باش السينيال يخلط للمخ قبل ما نعبيو الكرش او ماكسيموم. حبيت نحكي على ايتود جابونيز اللي ورات اللي البنات اللي ينوضوا بالكدا سون بلو ماس. علاش elles sont plus minces؟ اول حاجه اختياراتهم، يعني معناتها كي يختاروا ماكله يابسه فيرم اي دور يتلذوا باش ينوضوا. alors que الجروب معناتها هما ديما يقارنوا في الدراسات بين ان جروب ياكل اون اليمونطاسيون فيرم اي سوليد اي ان جروب كي مانج مو. معناتها يختاروا تو سكي كريمو تو سكي فيسكو اللي فيه يتبلع فيسا. لقاو اللي معناتها pour le même nombre de calories البنات اللي تنظر وتاخذ elle opte pour une alimentation plutôt solide ont la taille beaucoup plus mince. دونك هوني نتعدى للعلاقه بين المذغان ونوعيه الماكله c'est-à-dire la consistance et la texture. دونك هوني باش نركز على la consistance de la nourriture ou l'impact de la mastication et leur impact sur les signaux de la faim et de la satiété. Alors, فما une étude خذات un groupe d'hommes لاباس عليهم ماهمش مرضى وقسموهم في deux groupes. un premier groupe باش يمرض مثلا une pizza, chacun va prendre la même pizza, même nombre de calories, même quantité. un groupe باش يمرض 15 مرة ويبلع et un deuxième groupe باش يمرض 40 مرة ويبلع. Bien sûr, la conclusion de cette étude ورات اللي الرجال اللي يمضوا 40 مرة شبعوا على كميات أقل، c'est-à-dire ما تلازوش باش كملوا البيتزا الكل، شبعوا قبل et surtout معناتها قعدوا معناتها avec un très bon sentiment de satiété اللي ما عملوش كلاو العشية. باقي في نفس الموضوع العلاقة بين المذغان و la consistance des aliments. فما une deuxième étude تحكي على l'effet de la viscosité de l'aliment et l'impact sur l'appétit et même sur la glycémie. Donc la viscosité, c'est-à-dire est-ce que الماكلة elle est solide, semi-solide, خاثرة, جارية, طايبة برشا, عسيدة comme on dit, وإلا لا. Et ça c'est très important de faire la différence. Les aliments solides, ils ont un meilleur effet que leur équivalent liquide. Donc حاجة معناتها نفس البرودوي ولا نفس الاليمون تاكلو سوليد وتمرضو يضاعفك وما يطلعلكش السكر، على عكس لو ميم برودوي كي تعصرو وتشربو ولا ترحيه ولا تاكلو دون فاسون ديفيرونت. دونك نشوفوا قداش المذغان عنده قيمه وعنده علاقه معناتها sur l'effet de la satiété et sur le contrôle de la glycémie. donc اي انسان يشكي من الوزن المفرط ولا حتى ميزان معناتها فايته مش كبير برشا ننصحو باش ينظر لي diabétiques également. c'est un excellent conseil. معناتها c'est
c'est une étape importante dans la digestion et dans le contrôle sensoriel, dans le contrôle des hormones, dans le contrôle mécanique. المضغان حاجة أساسية. إن شاء الله عجبتكم الفيديو نتاع اليوم. Si c'est le cas, n'hésitez pas à partager, à liker, توريو لأصحابكم لأحبابكم لعائلاتكم. وإذا كان عندكم des remarques à me faire ما تنساوش باش تكتبوا لي en bas de la vidéo وتخليوا لي آراءكم وإلا كان فما مواضيع مهمة تحبوني نحكي فيها.